يلا طيرنا الصبي. انا اسفه حبيبي، انا اسفه، دعست على الصبي بالغلط. على اساس من وزنك يعني؟ شو قصدك؟ انه من وزنك يعني ما راح يصير له شيء. احلى شيء ناطرين ريتشو. الو ريتشو، والله ما بقوم اخلص هيك. انا كلوب دم بعطيك الا مصاري. يلا ده الصبي كثير مهضوم، صرنا ساعتين ناطرينكم. انا قد ايه بيطلع لي؟ قلت له انا اذا بتطلب مني دم بعطيك، بس مصاري لا. قلت له bye حبيبي bye. عيلة ريتشو نانوش، I love you، I love you. ما شاء الله معك قسم راح قسم. Bye. شو طيبة هاي، عربية بس، لا بلشوا يتحدونا طرطوسية طراطسة، شو بيقولوا؟ طرطوسية طراطسة، بلشوا يتحدونا. بسم الله. قشطة. ايوه فيها طعمة قشطة. هي قشطة، النسبة الكبيرة فيها قشطة، ثقيلة دسمة كثير طيبة. أكلت أول لقمة بدونكم سامحوني. لك روح ضربة، روح ضربة جزاء البرازيل. الله يسترهم النرويج لعيبتهم مثل السيبك الواحد مثل السلم، يا الله طوال. على اساس شطة دم صغيرة، عم شوف كل واحد صحنه 4 نص كيلو. هو متابعنا مدير المطعم طلع، الشباب هم كلهم، قام اجى قال لي شطفة تم، طلعت لي هون تأكدت تماما. Bye حبيبي bye. عيلة ريتشو نانوش، I love you، I love you. هلا القريدس، القريدس ماشي خبز. واساس قاطع الخبز باذن الله. عمي فهمت علي شلون؟ عند الضرورة، من غير هيك بضل انه ينزلوا ينزلوا ينزلوا. طريق مطعم على الطريقة اليونانية. تبولة سورية على الأصول. مزح، ما في ما في معالق هون؟ بلى. عم صار مغير لك 3 مرات معالق شو. ثلاثة أربعة. ما كلها. مش ثلاثة أربعة السفينة. ايه ريتشو والله صار غيرته كذا مرة بصحن. لا. ايه. خلاص يعني. ان شاء الله مطرح ما يسوى. ليش انا ماني فارق على راحتي. يملح. سلمون. سلمون ابو سند لو سمحت. هو الاثنين لا. هلا حتى طريقة الطبخ يوناني ولا بس؟ على الطريقة اليونانية حتى الطبخ غربي. لا كثير مبين طيب. أنا صح ما باكل يعني انه لا لا لا، ما معقول هالمطعم يا أخي. كل شيء عنه عن اصول. طيب. صدور التبولة نفس ما بتعملها حماتك. دامجين معهم شيء هيك، في حلاوة بس ما مزعج. استطعم هيك في شيء حلو. سلمون. هلا اطلع من النظام. يا والله. يا ساتر. ليه هي اختي؟ في برضه هذا يا ولاد. عمي شغله ما أنا لعبة، فهمت علي شلون؟ انت ريتش بتعرف هي. صحتين ام برهو. والله التبولة عن جد كل شيء طيب، بس انا وامي من عشاق التبولة يعني. كثير كثير حمضة، كل زيت، كل شيء كل شيء ما ناقصة ولا شيء، كأني عملتها بالبيت. كثير حبيتها والله. امي قالت لها تسكب عندها، عم باكل من عندها كرمال لانه هون في فروج وكذا، اخذين كل الساحة ما شاء الله عنهم. كثير طيب. وهلا جابونا خبز ولي نار نار. انا روح قلبي اكل التبولة بس احسن. شو هون الوضع؟ شوفوا الشيش بيقدموه بهالطريقة، كان بيصير فيهم شيش يعني. رحت له هنا. شو هون كثير. شو هون الوضع؟ انتو مانو هون غاطس ريتشو بغير بيقدموه بهالطريقة، كان بيصير فيهم شيش. بغير كوكب. صحتين. برهاوي. هاي عليك كل واحد وحده. ها. شفتوا لو ما ريتشو كان دخل جول. شفتوا؟ طلع طلع طلع. عم يلعب النرويج والبرازيل. متسلل. انا عرفت انه متسلل، لو ما حكيت ما كان رفع الراية. انتوا روحوا من هون، شو بدكم؟ شو بدكم لاحقين؟ من بدي افتح لكم اطلع لكم انا؟ انتوا تعالوا، انتوا تعالوا شوفوا قاعدين لي برا. خليني يفتح، يفضح عينه ما عم يفتح. شو في قاعدين لي هون انتو؟ ما بتخلوا الواحد ياكل؟ يا اخي بتعرفوني بس اكل على النوش ما برد. يا اهلا وسهلا. يا هلا وسهلا. يعني انا بس كون عم اكل عمرتي ما برد. اكلت مش حركة. خلاص انا نازل لعندكم. وين نازل؟ نازل. لا بدهم ياني، لا بدي انزل لهم كنت من هون مع لا في نزله، في نزلك يا حبيبي، في نزلك، في نزلك، في نزلك. اطلع اتصور معهم نرجع تعال. ها لك لا في ليك، ليك في درجه هون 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 ما شفتيها؟ شفتيها؟ نطلع بدعس عليها بصير تحت. لا لا انا فش وخلع اخذ الاول بحلب. فش وخلع. المهم البرازيل عم يلعب. ها طيب بدي يجيبوا لنا الايس كريم. انقذني مين انقذني؟ ابو يعقوب. ليكو جاب لي، جاب لي التيشيرت. والله العظيم اذا بتشوف التيشيرت تبع هذه، بس هاي حلوة يعني. okay حلوة. اجنباوي طالع. هو هي قياسه بس صارت علي free size، لتعرفوا، لتعرفوا اني انا ضعيف. شوف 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 ها؟ لا بس حلوة. طالع فيها عم بلعب لعب. شوفوا حتى امي هيك صح تانية روحي شوفوا عن جد كتير كتبت. شو هون الوضع؟ شوفوا الشيش بيقدموه بهالطريقة، كان نسيخ فيهم شيش يعني. رحت له هنا. جاب لي اياه والله ابو يعقوب الله يعطيه العافية، طلع معه بالسيارة في معه تيشيرت، اذا بتشوف التيشيرت تبعي وينها؟ والله اعطيني التيشيرت تبعي وينها؟ هذيك القديمة وينها؟ اقسم بالله خلص. انا ما بدي اتصور. لا ما كفيت لكم، قلت لهم ما فيني اتصور والله، العالم هذه هون واقفين هونيك على الباب، هلا بس نطلع بشوفوه، قلت لهم ما راح اقدر اتصور. لبقى لبقى شالحها. وحياة الله يا جماعة. سبحها بالزيت. عم تسبح بالزيت، شايفينها؟ عم تسبح سباحة بالزيت. أي صورة؟ عم أنقذني والله أبو يعقوب، كفو أبو يعقوب. خذ buongiorno أبو يعقوب. كأس العالم 2022 وللمرة الثانية عم بروح هلا حاليا إلى كأس العالم ربع نهائي 2000. كثير انبسطنا فيه، ليك رح روح وما اخذت صورة هون، ما بس كثير حلو هون ما اخذت صورة. أنا حابة أرجع نجرب الفطور هون، اطلالي على البحر بتجنن. العالم كامل. والله جاي عيلة ريتشو. العالم كامل. والله عمك ريتشو ما بيترك الأكل إذا بتقوم الدنيا. لا نتصور مع عيلة ريتشو نروح وبرجع. 1000 واحد. يا أهلا وسهلا. أنا كلوب دم بعطيك إلا المصاري. يا الله هذا الصبي كثير مهضوم. صرنا ساعتين ناطرين. هذا قد ايه بيطلع لي؟ قلت له أنا إذا بتطلب مني دم بعطيك بس مصاري لا. قلت له bye حبيبي bye. عيلة ريتشو نانوش I love you I love you. ما شاء الله معك. قسم راح هيك وقسم راح هيك. bye. والله بنتشرف. والله شوفي والله الاولاد الساعة 12 بالليل. مرة ثانية. لازم اكيد اكيد نرجع كل سوريا. فيكم تعتبروا انه نحن بسوريا. والله عندنا الشرف يا حبيبي. ها حموية يا سما، حموية ترتوسية. يلا طيرنا الصبي. انا اسفة حبيبي، انا اسفة، دعست على الصبي بالغلط. على اساس من وزنك يعني؟ شو قصدك؟ انه من وزنك يعني ما راح يصير له شيء. احلى شيء ناطرين ريتشو. قالوا ريتشو والله ما بقوم اخلص اكل. قلت له ما بقوم لاخلص اكل. قال لهم جوعان. لا هلا هن سؤال، اذا شافوا واحد عم ياكل بيقومون على الاكل؟ مستحيل. لا حرام، بس هن من محبتهم. ولا انا لانه ريتشو لازم ولا يقوموني من انا ولا ما بقوم من على الاكل. مع احترامي الشديد لزوجتي ومع احترامي الشديد لألي. صح معك حبيبي، بس انا بقوم. القاعد على الاكل ممنوع تقومه. بس انا بقوم كرمالك من على الاكل. لا والله انا ما بقوم، اذا انت منيح. انا كلوب دم بعطيك الا المصاري. يا الله هذا الصبي كثير مهضوم. صرنا ساعتين ناطرين. هذا قد ايه بيطلع لي؟ قلت له انا اذا بتطلب مني دم بعطيك بس مصاري لا. قلت له bye حبيبي bye. عيلة ريتشو نانوش I love you I love you. ما شاء الله معك. قسم راح هيك وقسم راح هيك. bye. والله بنتشرف. والله والله لازم نمشي. الاولاد الساعة 12 بالليل. مرة ثانية. لازم اكيد اكيد نرجع كل سوريا. فيكم تعتبروا انه نحن بسوريا. والله عندنا الشرف يا حبيبي. ها حموية يا سما، حموية ترتوسية. يلا طيرنا الصبي. انا اسفة حبيبي، انا اسفة، دعست على الصبي بالغلط. على اساس من وزنك يعني؟ شو. شو قصدك؟ انه من وزنك يعني ما راح يصير له شيء. احلى شيء ناطرين ريتشو. قالوا ريتشو والله ما بقوم اخلص اكل. قلت له ما بقوم لخلص اكل. قال لهم جوعان. لا هلا هن سؤال، اذا شافوا واحد عم ياكل بيقومون على الاكل؟ مستحيل. لا حرام، بس هن من محبتهم ولا انا يعني. لانه ريتشو لازم ولا يقوموني من انا ولا ولا بقوم من على الاكل. مع احترامي الشديد لزوجتي ومع احترامي الشديد لإلي. صح معك حبيبي، بس انا بقوم. القاعد على الاكل ممنوع تقومه. بس انا بقوم كرمالك من على الاكل. لا والله انا ما بقوم، اذا انت منيح انا كلوب دم بعطيك الا مصاري. يلا ده الصبي كثير مهضوم، صرنا ساعتين ناطرينكم. انا قد ايه بيطلع لي؟ قلت له انا اذا بتطلب مني دم بعطيك، بس مصاري لا. قلت له bye حبيبي bye. عيلة ريتشارد نوش، I love you، I love you. ما شاء الله معك. قسم راح هيك وقسم راح هيك. Bye. والله بنتشرف. والله شوفي والله الاولاد، لازم نمشي. الاولاد الساعة 12 بالليل. مرة ثانية. لازم اكيد والله اكيد مو بس يرجع مع كل سوريا. خلص. فيكم تعتبروا انه نحن بسوريا والله دائماً. عندنا الشرف يا حبيبي. ها حموية يا سما. حموية.